سليمان بيك، عرفنا انك من هواة التصوير الفوتوغرافي، شو بتصور اكثر شيء؟ انا بصور اكثر شيء مشاهد تعري. بتحبوا فرجيكم صور تعري؟ هيدي مثلا شجرة عم تتعرى من وراءها بفصل الخريف. هيدي مثلا نعامة عم تتعرى من ريشة. هيدي الست نايلة عم طولوا بالكم، طولوا بالكم، شو بكم؟ خليني اكمل. هيدي الست نايلة هي وابنها ميشيل عم بتصرخ عليه، قد ما صرخت عليه طلع من ثيابه وتعرى.